مو اني. منو كان موجود بالحفله؟ منو؟ وزير الدفاع انذاك. اللي هو كان يعني علي حسن مجيد. وكان وياه مرافق مالته. فالحفله صار بها تلكؤ. يابا شنو؟ منو المطرب؟ منو هذا؟ قالوا واحد اسمه محمد عبد الجبار وما جاي. الظاهر محمد جاءت له رزقه وطافر. زين. وطافر. المهم قال هسه تطلعون تلمون شكو عسكري يشتغل بحفلات وبالمطاعم وهالسوالف. وجتي نصيبي، طبوا علينا ذولا. انا شفتهم، اعرف وضعي انه اني يعني حياخذوك. ما مو اهل انه اني انزل عليهم ومتنق وهذا. فشفتهم قلت هاي شنو هاي؟ قلت خل ارجع اغني نفس الاغنية. واستلمهم والله خلي الرئيس الله يطول عمره خلي الرئيس، و10 دقائق الاغنية. وهذول تغني الله يخلي الرئيس عمود لا يشيلوك. وهذول دا ينتظروني انزل حتى يتخلص حتى الله ياخذون هويتي يعرفون انا شنو. زين. ما شفعت لك الله يخلي الرئيس؟ سلقه وسلق، حتى الرئيس ما شفع لي. ماكو. فجاني واحد من ورا ملة وضاجه، وجاني واحد كان قبل اكو عندنا كاندروف يطب المطرب من ورا ما حد يشوفه يعني من ورا الكواليس. جاني سوالي وراي قلت له بس هاي الاغنية؟ لا اقول له بس هاي الاغنية. اي وانت مستمر الله يخلي الرئيس. يعني صيح عليه، سمع شفته صيح عليه بعد ما بيه مجال. شكرا جزيلا. نزلت. قال لي ودي اقول لك انزل صار لي ساعة. نزلني فوتني للادارة. شنو هاي؟ ضباط والدنيا محترقه. قال لي باوع لا تعبنا. انت جندي لو شنو؟ قلت له اني فرار سيدي. المهم فشالوني.